عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم الكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده هناخد فكرة عن مرض الكرونز. إيه هو مرض الكرونز ده؟ مرض الكرونز ده مرض بيصيب القناة الهضمية من أول فتحة الفم حتى فتحة الشرج. يعني كل القناة الهضمية ممكن يجي لها المرض، لكن أكتر المرض بيجي في الجزء الأخير من الأمعاء الدقيقة والجزء الأول من القولون. المرض ده بيجي من سن 15 ل 30 35 سنة، لكن ممكن يجي عند أي سن. المرض ده أسبابه وراثية ومناعية، يعني في جينات معينة بتأثر في المرض دهوت، وبالتالي احنا بنلاقيه في بعض العائلات. وفي نفس الوقت المرض ده مناعي، يعني اساسا الاجسام المضاده اللي بتطلع من الجسم الانسان بتهاجم القناه الهضميه، وبتؤدي الى تقرحات والتهابات في القناه الهضميه. زي ما قلنا المرض ده مزمن. المرض مزمن، وبالتالي المريض بيجيله فترات سكون وفترات نشاط، لكن مع الاسف بيستمر طول عمره يعني المرض معاه. وبالتالي المريض ده اساسا بيعاني من عدة أعراض، أهمها ارتفاع في درجة الحرارة. المريض ده عنده قرح في الفم، عنده قرح في فتحة الشرج، عنده في بعض الأحيان ناسور شرجي، شرخ شرجي، زوائد شرجية. المريض ده دايما عنده زي ما اتفقنا وجع في البطن، وبالتالي الهضم بتاعه مش مظبوط. المريض ده عنده نقص في الوزن، عنده ضعف في الشهية بتاعته. المريض ده أساسا زي ما اتفقنا برضك نفسيا متوتر، نفسيا مكتئب. طيب بنلاقي برضك عنده نقص في الفيتامينات، يعني بيبقى عنده نقص في فيتامين د، عنده نقص في الكالسيوم، عنده هشاشة عظام. طيب بالنسبة للمريض دوت، المرض بيصيب كل الطبقات بتاعة القناة الهضمية، يعني الجزء الداخلي من المبطن للقناة الهضمية، والجزء المتوسط اللي فيه العضلات، والجزء الأخير برضك اللي هو الخارجي للقناة الهضمية. يعني بياخد كل الطبقات، وهو زي ما اتفقنا ان هو بيجي في اي حتة في القناة الهضمية. طيب ايضا بيصيب اجزاء تانية خارج القناة الهضمية، زي بيصيب العين، بيصيب القزحية بتاعت العين، بيصيب الجلد، بيؤدي الى حبيبات مؤلمة نسميها اريسيما نودوزا. ساعات يعمل برضك حبيبات اسمها بايوديرما جانجرينوزا. ساعات يعمل حصوات في المرارة. طيب المريض ده ساعات يشتكي من المفاصل ووجع وآلام في العمود الفقري. المريض ده احنا قلنا برضك ان هو بيعمل حصوات في المرارة، لكن ايضا كمان المريض ده بيحصل له زي ما اتفقنا سوء هضم، وبالتالي بيحصل نقص في فيتامين ب 12 ونقص في فيتامين د. المريض ده اساسا لو انا حبيت اديله فيتامين ب 12 مش هقدر اديله اقراص. ليه؟ لان الجزء الاخير من الامعاء مش هيمتص فيتامين ب 12، وبالتالي انا لازم اديله حقن او اديله على هيئه اقراص تحت اللسان. طيب بالنسبه للمرض دوت، ايه مضاعفاته؟ بيحصل نوع من انواع الضيق في القناه الهضميه في اي جزء فيها، او زي ما اتفقنا بيحصل ناسور، يعني بيحصل زي قناه موصله ما بين جزئين، ممكن تكون ما بين الامعاء وبعضيها، او ما بين الامعاء وخارج الجسم حوالين فتحه الشرج، نسميه ناسور شرجي، او ناسور ما بين الامعاء والرحم، او ناسور ما بين الامعاء والمثانه. طبعا في بعض الاحيان النادره بيحصل اورام، يعني سرطان في القولون. طيب بالنسبه ازاي بنشخص المرض؟ طبعا بالنسبه حصل تطور بالنسبه للتشخيص المعملي. يعني احنا اساسا بالنسبه للمريض دوت، اولا بنعمل له صوره دم، نلاقي عنده انيميا، نلاقي كرات الدم البيضاء في بعض الاحيان عاليه، نلاقي الصفائح الدمويه في بعض الاحيان عاليه، نعمل له سيري اكتيف بروتين نلاقيه عالي، نعمل له سرعه ترسيب نلاقيها عاليه. في بعض الاحيان بنعمل له اختبارات للاجسام المضاده زي الاسكا وزي البي انكا. طبعا الاجسام المضاده دي بتساعدني في التشخيص والتفرقه ما بين القولون التقرحي ومرض كرونز. مرض كرونز ده بلاقي الاسكا تفيدني،
ومرض القولون التقرحي الاقي البي انكا بيفيدني في التشخيص. طيب ساعات برضك بعمل تحليل براز الاقي فيه دم خفي موجود فيه، وساعات اعمل ماده اسمها الكالبروتكتين الاقيها ايجابيه في مرض الكرونز. طيب بالنسبه بقى للادوات الجديده او اللي احنا بنسميها ادوات حديثه في التشخيص. طبعا احنا عارفين طبعا ان في المناظير حصل فيها تطور كبير، وهو ده اللي ساعدنا اكتر على تشخيص المرض. يعني دلوقتي احنا لما بنعمل منظار قولوني، المنظار القولوني ده بيبقى طويل حبة ومرن ورفيع عشان يقدر يوصل من القولون عن طريق فتحة الشرج لغاية الجزء الأخير من الأمعاء الدقيقة، وناخد عينة ونحللها. طبعا في دلوقتي تطور، وبنعمل أشعة مقطعية على الأمعاء، وبنعمل رنين مغناطيسي بيساعدني في تشخيص الناسور، وخصوصا الرنين المغناطيسي على الحوض. طبعا في دلوقتي زي كاميرا صغيرة على هيئة كبسولة المريض بيبلعها بتنزل تصور القناة الهضمية، وبنحط جهاز كده يعني يلقط الصور دهيت على الحزام بتاع البطن ويسجل هذه الصور. كل الادوات دي ساعدتني في تشخيص مرض الكولز. طيب بالنسبه طبعا بنعمل طبعا نشوف اذا كان في فيتامين د ناقص، اذا كان في كالسيوم ناقص، كل الحاجات دي، اذا كان في حديد ناقص، كل الحاجات دي بنعملها على اساس نطمن على المريض بتاعنا. طيب ايه هو العلاج بقى بتاعه؟ زي ما اتفقنا هو مرض مزمن، وبالتالي العلاج بتاعه بنديه على مراحل. المرض ده بيجي بالتدريج، وبالتالي انا بتدرج برضك في العلاج بتاعي معاه. يعني انا بديله مضادات حيوية، بديله فيتامينات، بحسن من الكفاءة بتاعت جسمه، وفي نفس الوقت بهتم بالنظام الغذائي بتاعه. يعني مثلا المريض ده المفروض الاكل بتاعه اجزأه 5 أو 6 مرات في اليوم، يبقى كميات صغيره، وازود من السوائل، واذا كان في فاكهه اقشرها، واذا كان في خضار اخليه مستوي كويس او مسلوق عشان يقدر اساعده في الهضم بتاعه. طيب بالنسبه في بعض الاحيان بلجأ لبنتاسا او سلازوبيرين، او ممكن ادخل في مرحله تانية اللي هي ازاسيوبرين اللي هي الادويه المناعيه، او ادخل في مرحله تانية اللي هي الادويه البيولوجيه. وبعض الاحيان بلجأ للجراحه، زي لما يكون عندي مثلا خراج في فتحه الشرج، او عندي ناسور ما بين مثلا الامعاء وبعضها، او الامعاء والمثانه، او الامعاء والرحم. او ساعات المريض ده ما بيقدرش ياكل خالص، فبعمل قناه زي يعني انبوبه لتغذيه المريض. او بيحصل عندي اورام، وبالتالي بضطر اتدخل جراحيا. لكن الجراحه عاده ما بنلجأ الا في الحالات النادره. طبعا احنا عارفين بالنسبه للقولون التقرحي، انا لو شلت القولون المريض بيتحسن خلاص، خف خلاص. لكن بالنسبه للكرونز لا، الوضع مختلف. انا حتى لو عملت عمليه، انا بس بساعد المريض على انه يعني يعيش بدون الم بدون مشاكل فقط لا غير، لكن ده ما بيخففش المرض نفسه. طبعا زي ما اتفقنا المريض ده محتاج دعم نفسي لانه هو مكتئب، وبالنسبه للشغل بتاعه طبعا في مشاكل، لانه ما بيعرفش ينتظم في العمل نتيجه الالام بتاعه البطن، ونتيجه انه ضعيف في الوزن والى اخره. كل الحاجات دي انا بحاول بقدر الامكان اتغلب عليها واوعي المريض بالمشكله بتاعته. لو المريض فهم الحاله بتاعته بيتجاوب اكتر مع الدكتور، وبيحاول ينتظم في العلاج على اساس ان هو بيتحسن درجة الشفاء بتاعه او بتقبله للمرض بتاعه. انا بشكركم جزيل الشكر، وارجو انكم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.